السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، نتمنى على الله تكونوا على خير وبخير في احسن احوالكم يا ربي، ونهاركم مبروك وجمعه مباركة. اعتقال مولينيكس في مطار مدينة مراكش وداوه لطنجه، حولوه لطنجه. يمهل ولا يهمل، واللي دار الغلط يخلص. والحمد لله هذا الملف بدا تيتجمع وبداو الريوس الكبار تيطيحوا، والعقوبة لدوك الاخرين اللي باقين اللي خارجين ارض الوطن. دابا ان شاء الله تجي نوبتهم، ونتمناو تكون عليهم مذكره اعتقال دولية على وديت هادشي خصو يتحد. وهاد السيد هاد مولينيكس راه عنده واحد المنصة في التيك توك، الناس تيعيطوا عليه ويعطوه باش يحليهم مشاكلهم. دابا يا المغاربة العقال، يا النساء اللي تيستشروا بهاد السيد وتيطلعوا لعندو ويقولوا ليه انا مخاصمة مع راجلي، انا طاطا، انا شنو الحل؟ والحلول اللي تيعطيهم السبان عيمان الصمته لتحت. واش حنا المغربيات كاع خفافينا لهاد الدرجة؟ ولينا تناخذوا من عند النصيحة من عند اي واحد؟ واش حنا المغربيات ما عندناش ماتنا، ما عندناش حبابنا، ما عندناش اقرب الناس لينا اللي نتصلوا بهاد السيد ونطرحوا عليه المشاكل يعطينا الحلول؟ كلشي ولا بغى يكون مصلح اجتماعي في تيك توك. لهذا مبروك علينا zéro تفاهه، مبروك علينا هاد الحملة، هاد الهاشتاغ ضد التفاهة والتفيهين. وطيحوا دابا، بداو تيطيحوا الريوس الكبار والعقوبة الاخرين والاخرينات، وينقيونا الساحة ديال السوشيال ميديا المغربية على وديتاش حنا ماشي نستاهلوش هاد الشيء هذا، ما نستاهلوش هاد التخربيق هذا عابر القارات. يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. هاد الشيء راه منتشر بزاف، هاد الشيء راه العروق ديالو مجدرين في الارض. ونتمنوا على الله هاد الشجرة الحامضه، الشجرة الحارة تحيد من الجدر، وهاد الناس الكبار يطيحوا واحد تلو الاخر ان شاء الله بحول الله. والعز الشرطة المغربية، الشرطة الوطنية. وهاد السيد مصور مع داك ادم بن شقرون، مصور معاه في سانسور وخدام تيقول لي شي هضره من الحزام لتحت، والدري كان باقي قاصر ديك الساعات. بالحق يحصر على الامهات، الام اللي تخلي ولدها في يد واحد بحال هذا وبحال سفيان طالوني. يعني هذه الام خصها يعني تكون عليها واحد الحكم رادع مشدد. الله يحسن عوان الفرقة الوطنية، يعني تكب عليها هاد الدواسه، هاد المشاكل تكبوا عليها في دقه واحدة، تكبوا عليها في دقه واحدة. الله يحسن العوان، والله يعاونهم، والله ينصرهم، والله يجعل ربي يكون معاهم. وعاش المغرب، عاش المغرب. حيت هادو راه جرائم، هادو جرائم، يعني جرائم عظمى. كاين الجريمة اللي ممكن جريمة ديال واحد ضرب واحد، واحد قتل واحد، باينة. بالحق هاد الجرائم اللي تيكونوا من التحت، من التحت، بحال التسرب الغاز، حتى الانسان تيطيح صافي، ما تيبقاش عنده القوة باش ينوض. هذا هو اللي هاد الناس اللي دايرين لهاد الدولة ديالنا، تيضربوا عين من التحت وزادوا لنا في عدد المثلية. المثلية كاينه في العالم، كاين ماشي بهاد الدرجة هادي، ماشي بهاد الطريقة هادي، ماشي بهاد طريقه البيع والشراء. دايرين مشاريع، دايرين مشاريع بالبشر، مشاريع بالقصار، مشاريع بوليداتنا اللي غدا غيكونوا هما اللي حاملين المشعل، هما رجال الغد. واش نحسبوا من هنا لواحد 30 عام شنو؟ واش غيولوا وليدات اللي شباب اليوم غيولوا عندنا كلهم مثليين؟ يعني ما غيبقاش عندنا النسل، يعني غنوقفوا. ايه راه حشومه هادشي، راه ربي ما بغاش هادشي، راه ما بغاة لا ربي ولا العبد، ما بغاة لا ربي ولا العبد. اذا مبروك علينا اللي طاح هاد الراس الكبير، هاد الراس باقي الرؤوس اخرى كبر منه. المهم شوية بشوية، واحد خيط واحد غادي تسرب الكبه كاملة، من واحد غيجيب لنا واحد تيحدو عنا هاد الشبكة هادي. وبزاف هذا العلبة ماشي السوداء، العلبة اللي ما عندهاش اللون، عاد غيبان اللون ديالها وغيبان شكون من مورا هادشي كامل، شكون الرئيس ديالهم. شكون هو اللي مريسهم باش يجبدوا لنا حاشاكم هاد الزمر كامل يحطوه لنا الارض؟ راه المغرب راه صراحة الله هادشي اللي ولا تيطلع لنا في السوشيال ميديا راه بزاف. راه تدخل التيك توك تلقى الناس هما الاولانيين، هادو وحدين اخرين، هادو وحدين اخرين. واحد السيدة تطلع live صدرها كله على برا، صدرها كله على برا وسط المغرب مع الاسف، وسط المغرب. واش تا كاع هذا الزلط وكاع هذا الجوع ضاربكم؟ واش هذيك السيدة مثلا اللي تتخرج كتافها قدام قد الا عطيتيها حيط تريبو عب صدرها وتخرج تعري على الناس درها في التيك توك تبيع لحمها، هذه راه عار عندنا حنا المغربيات، هذيك عار عندنا المغربيات. شكون اللي دسرهم؟ هادو اللي تيطلعوهم، هادو اللي تيطلعوا لنا شي وحدين تيبينوهم، هادو هما اللي تيبينوهم. وهذا بداها بالموزون وكملها بالوساطه والتجار في الاطفال. هادشي اللي كاين زعما. الحمد لله بعدا ملي شدو هاد النهار الجمعة غياكل الكسكسو في طنجه ومبروك علينا، مبروك علينا. غيتنقى السوشيال ميديا من هاد الناس هادو، والعز الفرقة الوطنية، والعز للجمعيات، العز للجمعية ديال ما تقيسش ولدي، العز للجمعية ديال مفتاح وحلول، وشابو الاستاذ البقالي، شابو الاستاذ يوسف، شابو السي داك المحامي مشات ليا سميتو دابا، وشابو السي عبد الكبير. والسلام عليكم ورحمة الله. واللي داز على هذا الفيديو يدير لنا واحد البصمة ويكثرنا من التعاليق، ولا ما ابونيش يتابونا، وديروا النويقيصه الله يعطيك الستر باش تشوفوا ليا الجديد ديالي ودعموني الله يحفظكم. ومبروك عنا زيرو تفاهه.